هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الفيديو سنستعرض كيفية تغيير بطارية مكنسة دايسون V10 بطريقة سهلة ومبسطة. سنقوم بتقديم دليل خطوة بخطوة مع بعض النصائح والمعلومات المفيدة التي تحتاجها. تشخيص المشكلة. قبل البدء في عملية تغيير البطارية، من المهم التأكد من أن المشكلة تتعلق فعلا بالبطارية. إذا كانت المكنسة لا تعمل أو تنطفئ فجأة، فقد يكون السبب هو ضعف البطارية. يمكنك إجراء اختبار بسيط عن طريق شحن البطارية لمدة ساعتين ثم استخدام المكنسة. إذا استمرت المشكلة، فمن المحتمل أنك بحاجة لتغيير البطارية. الأدوات المطلوبة: ستحتاج إلى مفك براغي صغير، وقطعة جديدة من بطارية دايسون V10، وقفازات لحماية يديك. تأكد من شراء بطارية أصلية أو بديلة ذات جودة عالية لضمان الأداء الجيد. إيقاف تشغيل المكنسة. قبل البدء، تأكد من فصل المكنسة عن مصدر الطاقة. اضغط على زر التشغيل للتأكد من أن الجهاز مغلق تماما. فتح الغطاء الخلفي. باستخدام المفك، قم بإزالة البراغي الموجودة في الغطاء الخلفي للمكنسة. احرص على وضع البراغي في مكان آمن لتتمكن من إعادة تركيبها لاحقا. إزالة البطارية القديمة. بعد فتح الغطاء، ستظهر لك البطارية. قم بفك الأجزاء الموصلة بها برفق، ثم اسحب البطارية القديمة للخارج. احرص على عدم إتلاف أي أسلاك أو مكونات أخرى أثناء هذه العملية. تركيب البطارية الجديدة. خذ البطارية الجديدة وقم بتوصيلها بنفس الطريقة التي كانت بها البطارية القديمة. تأكد من أن جميع التوصيلات ملائمة وثابتة. إعادة تركيب الغطاء. بعد أن قمت بتركيب البطارية الجديدة، أعد تركيب الغطاء الخلفي وقم بتثبيته باستخدام البراغي التي قمت بإزالتها سابقا. اختبار المكنسة. بعد الانتهاء من التركيب، قم بتوصيل المكنسة بمصدر الطاقة وشحنها لبضع ساعات. ثم اختبر المكنسة للتأكد من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل أثناء هذه العملية، فلا تتردد في الاستعانة بخدماتنا. نحن نقدم تشخيصا مجانيا وخدمة استلام من المنزل، بالإضافة إلى تقدير التكلفة قبل إجراء أي إصلاحات. هدفنا هو ضمان رضاك الكامل عن خدماتنا. مع اتباع هذه الخطوات، يمكنك تغيير بطارية مكنسة دايسون V10 بكل سهولة والحفاظ على أداء جهازك في أفضل حال. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.